عليكم البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان تكونوا بخير ومهنيين وصحيين يا رب العالمين. نبداو la vidéo تاعنا بالصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. البنات لهنا هادو هما اخر مشتريات في هذا رمضان ان شاء الله. يعني malgré ما صبش الصوالح اللي كنت باغيتهم، بصح معليش. المهم الحاجة الاولى اللي نبداو بها هي هاد les sets de table. هادو هكا بغيت نشري ثلاثة، يعني حنايا لينا مرة جاية اذا لقيت منهم نزيد ثلاثة واحد اخرين. هكا تحطي عليهم. هذه بغيت كيفاش؟ بغيت نحط وحده ليا وحده للزوج وحده ونحطها في الوسط للطابق، يعني هذاك الرئيسي. راسيم ماما هذاك الطبق الرئيسي اللي يكون سخون. alors شريت هادو ثلاثة، هي شريتهم 20 mille للوحدة. وكنت باغية نشري service. alors كي ما شريتش ال service، service يعني غير من هذاك ال simple، بغيت نشري هذاك اللي راه جاي مايل لل gris. كما قلت لكم خواتاتي كنت باغي نشري من هذاك اللي جاي gris، mais شفتهم يهضروا عليه في الفيسبوك، قال لك تحط عليه الحاجة الحامية يطرطق، خفت منهم. وقيله تدي 6 في 6 في 6 في 6 مش عارفه 24 ب 450، خفت منهم. كنت باغي نشري les modèles هذوك الزرق اللي خرجوا دايرين كيما ال faïence. جات la gamme الاولى ما شريتش parce que كنمشي دائما نتلاقاها ناقصه. جات la gamme الزوجة هذاك ال bleu شغل فيه قليل، ما لقيتش ثاني. وخرجت واحد la gamme ثاني واحدة اخرى ما لقيتش. alors قلت هاد الخطرة خاصني نشري حاجة جديدة، parce que انا ما عنديش واحد les modèles، ما عنديش يعني طبسي ovale هكا حاجة اللي تبان، يعني متتبعاتي القدم يعرفوا المواعين اللي عندي. المهم شريت هذا الطبسي هكا، هذا تعرفوا جاي ثقيل normalement ماشي اكو l'essentiel. شريته 55,000. كي الاخر قلت علاش ما شريتش، كون حسب لك تشري زوج هكا، يعني كي ندير قاعدة ندير زوج طباصه تاع السلاطه، parce que انايا من هذاك النوع اللي نبغي نحط زوج طباصه، زوج طباصه تاع السلاطه، زوج طباصه تاع فلفل، زوج طباصه تاع بوراك. ما لقيتش الموديل الصغير، ان شاء الله من بعد نبقى شغل نماريي لهم ولا ندير لهم هكا باش يخرجوا شغل service. ما لا عاود شريت واحد اخر كيما هكا، يعني شغل يشبه له شوية، خاطرش هذا فيه ال doré وهذا فيه ال doré. هذا شريته للطاجين الحلو، هو شريته 73,000. هما تقال هادو، يعني حتى ال prix كي تشوفيه تقولي باللي حاجة يعني غالية وكاع، بصح جايين تقال. ان شاء الله غير خمسة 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 غير ما يتهرسوليش. هذا ما كانت تكون المواعين راهم يتهرسوا لي بزاف، الله يستر ويحفظ. وشريت هذا اللي جاي سوداسي، normalement سوداسي 3 في 3 3 في 3 لا 8. هذا شريته 125 mille، جاي تاني ثقيل ما شاء الله عليه. انا عندي واحد ال ovale بصح عندي غير صغير. المهم ان شاء الله ربي يقدرنا ونشري service من هادوك الشابين اللي راها تحط فيهم بنت القصبة في la chaîne تاعها، يعني راني غير نكحل غير من البعيد. ان شاء الله ربي يقدرني ونشري. المهم هذا هكا. والغرافي، الغرافي شريت 6، ها هما الغرافي كيغلاو هادو تقال. شوفوا كيفاش جايين، شغل تقريبا جايين كيما هذاك الاول اللي وريته لكم، هذا هاد الطبسي اللي وريته لكم المدور. شوفوا جاي فيه هذا 24,000 للوحدة. imaginez هادو كانوا في 2020، شريناهم 5000 للوحدة، ودروك وين ولاو. شريت 6 en cas تكون عندي وليمة، ما تاني عندها زوجتي تاني عندها، سما هكا ندير هادو. قلت لكم غادي ندسهم، ما جبتش كامل منهم. عندي هادوك اللي جايين مدرجين كيما هكا و carré، عندي هادوك ليا، وعندي واحد اخرين 6. درك نوريه لكم ان شاء الله في الروتينات. دوك كي نجبد المواعين من الفوق من ال débarras نوري لكم الستة اللي عندي مع la soupière تاعهم كيما هكا، بصح فيهم الورد. normalement عندي وحده مجبوده، ايه ها هي هكا. بغيت شو شريت 6 هادو، ندير لهم هذا، ندير لهم هادو، يعني دوك نزيد لهم طباسه من هادو. وعندي هادو 6 مع la soupière تاعهم، هادو دوك نشري لهم soupière تاني. وهادو هكا 6 نشري لهم soupière، soupière تاعهم عندهم. نشري لهم الطباسه شغل عفوا البنات، نشري لهم طباسه كيفهم هكا فيهم الورد. هذه هي البنات، هذا كانوا جابوه للزوج تاعي في العرس. المهم شريت هكا 24000 24000. كنت شريت ثاني هاد la louche، كانت عجبتني، imaginez لقيتها ب30000، لقيتها ب30000 وقلت بلي حتى المرة الجاية ونشريها. من بعد عاود وليت قلت معليش نمشي نشري، معليش حتى نطلع ونشري. شريتها 39000. شوف لقيتها ثاني في حانوت واحد اخر 35. خطرت تشوفي واحد الحوانيت ولا تقولي غير راهم يدفشوا صاي، يقول لك promotion ما قال promotion. المهم شريت ثاني هاد الكيسان، هاد الكيسان البنات شغل متعددين الخدمات. ها شوف، هذا تقدري ديريه للماء، تقدري ديريه للحليب، تقدري ديريه ثاني لل dessert، يجي شباب. انا شريتهم للحليب، كان للماء، الماء عندي normalement ورا هذاك الكاس اللي كان هنا، هذاك اللي شفتوه المرة اللي فاتت عندي، دوك نوريه لكم. هذا عندي للماء، يعني هكا الاخر. وبصح هادو قلت نحط هكا زوج ليا وللزوج للحليب، ويعني ونقدر نحط واحد للماء، يبقاو لي ثلاثة ندير فيهم ال dessert. ها هما شريتهم هادو 75000. هادو شريتهم عند، اقعد من حتى من بعد نعد لك. هادو شريتهم عند البلوشي، واللي وريتهم لكم في الاول شريتهم على مراد. وشريت المقله دق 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 ثقيلة تبارك الله، ثقيلة. هادي راني خليتها غير باش نقضي فيها البوراك، ندير فيها الحشوات يعني تاع les salés، حاجة ثقيلة. والاخرين راكم شفتوهم كيش دايرين، غير نقيهم منا يولوا مع القليان مع كاع. قلت ندير وحده نقلي فيها البطاطا وندير فيها هكا قليان تاع حاجة اللي زعما ما طلقش فيها الريحة، ووحده نخليها غير للحوت ولا البيض. كما تعرفوا الحوت والبيض يطلقوا ريحه خانزه حاجاكم. قلت هذيك نخليها وحده نخليها غير للحوت غير للحوت بالك، والكبيرة شوية نخليها البطاطا. المهم هذوك الصوالح تاع القليان اللي صامطين فيهم الزيت بزاف، صح هذوك خليها غير للحشوات. يعني شريتها 200000. كنت باغية نشري هذوك الكحل، راكو شايفين هذوك اللي كلشي يجي كحل منا وتجي كحلة، كنحطهم واقيلا 160000. ما لقيتش منهم الكبيرة، لقيت غير الصغيرة. انا شري حاجة كبيرة. شريت هاد les moules تاع لي بابا، شريتهم 5000 للواحد. شريت غير زوج. قلت ندير عجينه غير صغيرة وندير غير هكا، ونبقى كل خطره نشري حبيبات غاليين. انا كنت حاسبه 5000 زعما لثلاثة ولا حتى لقيتهم للوحدة، شريت غير زوج. ها هما. شريت غراف كنت شريت انا هذه عامين واحد القرعة، mais تهرست لي. كانت شوفوا كانت لهيها، جيت ندعز الطابله تكورت من الجهة اللي من هي، معليش. شريتها 25000، وهذا الغراف شريته 48000، هي تما حسيتها غير 40000. بصح جاي شباب، ها هو وجي يرفد، ديريه ال jus ديريه الماء، المهم هكا يجي عندك الضيف تحطيه حاجة présentable وما تحشمش. وثاني ما لقيتش القرع، لو كان لقيت القرع كنت نشري قرعه، معليش هكا غراف يعني ثاني حاجة مليحة. شريت مغرف، كل مرة اللي فاتت هذيك المغرف اللي شريتها شغل شريتها بصح كي تتنفخ ما تحسي هذاك اللوح اللي كيشتي كي تتنفخ يدير يندي هكاك شغل تحسيه داير، كديري لها هكا يبدا يتقشر. هذيك قلت ندير به غير كاش حاجة هكا تكون شوية ناشفة ولا، وهذه نقدر بها. شريتها 17000. انا كنت باغي نشري واحد الاخر جاي كيما هذا اللوح، مغارف تاع اللوح، بصح ما تجيش فيها هكا شغل تجي شوية مغرفه. كانوا عند مراد 25000 بصح ما لقيتهمش. شريت هذه 17000 باش نقدر. وشريت ثاني les porte-manger اللي ما نستغناش عليهم، هادو ثلاثة ب 12000، وهادو وقيله زوج، اي زوج ب 12000. هادو ثاني زوج ب 12000. انا كنت باغي نشريهم من هادوك اللي شغل شوية طالعين باش نحط فيهم الزيت ونحط فيهم، بصح معليش هادو كي نرابي fromage ولا ندير فيهم يعني مع اللي راهم عندي. المهم البنات هادو هما المشتريات تاعي. كنت باغي نشري سله، لقيت السلل غير صغيورين غاليين 85 65 وغير صغيرة. انا كي نبغي نشري سما ما نشريش غير ليا، نشري حتى زعما en cas يجي عندي ضيف ولا الضيف يلق لها سله شوية كبيرة هكا تحطي لها الخبز، بصح السلة اللي لقيتها جاية غير طويلة ورقيقه، تحطي فيها غير الخبز هكا غير شوية. المهم يعني شرينا هاد الخطرة، مازال باقي لي المواعين، مازال راني نشري هذه 3 سنين زواج، كل خطره نشري حاجة، كل خطره نشري حاجة، وان شاء الله ربي يقدرنا ونشريو كل حاجة اللي رانا باغيينها. المهم البنات هادو هما المشتريات تاوعي. ما تنساوليش ال j'aime ال j'aime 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 البنات باش يطلع لي هاد la vidéo وتشجعوني. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.